شوفوا البنات على ميك اب درت مع 5 ديال الليل الجن العاشق ديالي. شوفوا، ماشي سهلة باش يكون عندك جن عاشق، ولكن ملي كيكون عندك جن عاشق عرفي راسك غتعيشي الحياة السعيده. بحالاش انا نقول؟ بحالاش؟ والله الا الجن العاشق حسن لك من الراجل. اول حاجه، الجن العاشق ما كتشقاي ليه، ما كتضربي التماره، ما كطيبي ليه، اصلا ما تياكلش ماكلتك، داير ريجيم. ثاني حاجه، اي راجل عجبك، زي مثلا دابا حنا البنات زهوانيات شويه، اي راجل عجبك الشكل ديالو كتقولي في خاطرك كيجي لك بالليل بديك الصفه. مثلا عجبك زياش، كتقولي في العشية جيني بكون بحال زياش، في العشيه، في الليل جيني يكون بحال زياش. كيجي لك في العشيه، كيتم لك زياش داخل البيت. هو راه الجن، ولكن راه انت كتشوفي زياش، كتعيشي مع الحياه، تيصبح ما تيفرع لك راسك، ما لا اضرار لا حتى شي حاجه. اختي ما تديش عليا، عرفتي راه كندير لك هذا الفيديو، الا حطيتيني بحال هكا دابا غنعس بحال هكا، الناس واقفة هكا غنعس. ولكن واخاك اختي وعدتك باش ندير لك هذا الفيديو. هذا الفيديو اختي هو شنو هي الوصفة السحريه او كيفاش غتعاوني شعرك باش يطوال. كندوي على طول طول طول، باش شعرك يطوال. اتبع معايا الفيديو. انا déjà دابا درت ليه واحد الدواء ديال تساقط الشعر، دابا غادي نوريك كيفاش غطولي هذا الشعر. ياك كلنا كيكون عندنا هاد القنت ديال الناموسيه. غديري اختي مخده بحال هكا، ياك غتاخدي المشاط اللي تيكونوا بحال هكا ديال المساج، اولا غير بيديك ماشي مشكل. انت حسي راسك كيكون هابط، ضروري ديري المخدة هادي وراسك يكون هابط بحال هكا. ياك كتاخدي المشيطه ديالك وكتبقاي ديري واحد المساج. شتي الا درتي هاد المساج غير 5 دقائق في النهار، صدقيني سيمانه غادي يبان لك الفرق في راسك. سيمانه غادي يبان لك الفرق في شعرك. خليني الا درتيه عام او عامين مع المداومة يوميا، والله تيولي شعرك قد السخط، بحال هكا مزيان، طريقه دائريه. انا غادي نطلع نشرح لكم علاش حنا كنديرو هادشي. فراسكم انا كيهبط ليا ملي درت هكا، هبط ليا الماء ديال البحر من نيفي. المهم اختي، حنا عندنا دابا الدورة ديال داك السائل الاحمر اللي تيكون عندنا، راكم عرفتوه بلا ما نقول سميتو لان ما يطيروا الفيديو، راكم عارفين. ما علينا، كيكون معاه الفيتامينات، الحاجيات ديال الجسم ديالك او الحاجيات ديال، حنا غنهضروا دابا خلينا في الشعر، الحاجيات ديال البصيلات ديال الشعر ديالك. ياك كاينين شي بصيلات في شعرك، يعني فاش كدور الدورة ديال السائل الاحمر ما كيوصلهمش داك السائل الاحمر، فما كيوصلهمش les vitamines اللي كيحتاجهم الشعر باش كينمو وباش كيطوال. العلاج الداخلي، دابا كنهضر على العلاج الداخلي اللي هو اهم حاجه. واخا دابا تفاهمنا، يعني حنا الجسم ديالنا كيطوال ب les vitamines. خلي العناية الخارجيه، العناية الخارجية كتحسن من الشعر. فاش كنديرو داك الماساج راه كندورو الدورة ديال السائل الاحمر، فكنحاولوا اننا نوصلوا داك السائل الاحمر او دوك les vitamines لجميع البصيلات ديال الشعر ديالنا. فاش كنديرو ديك هكا، لا بالمشطه لا بيدينا، فاننا كندورو الدورة وكنساعدو وكنحفزو الشعر باش يطوال. هاد الطريقة البنات ديروها سيمانه ورجعوا ردوا عليا، ديروها شهر ورجعوا ردوا. ما غاديش نمونطي الفيديو لانني غنمشي نعس دابا نيشان. تصبحوا على خير.